السلام الخوت. المهم بدون مقدمات، بقى 17 يوم ليكزام. جيت اليوم نوريكم كيفاش تعرفوا تخدموا البيلون فونكسيونيل كوميم تجيبوا فوق 5. المهم هاد الحلقه غتكون على حلقه. المهم هاد الحلقه غتكون البيلون فونكسيونيل، والحلقه الثانيه غتكون على البيلون فينانسيير. المهم غنوريكم كيفاش تخدموا التمارين، كيفاش تجيبوا مزيان. ما كاين لا شاطا ماطا، ما كاين لا ساعتين بسبعة اللايفات مينيموم. هاد اللايف هذا، هاد الفيديو هذا ما غيفوتش 5 دقائق. غنشرح لكم كيفاش تخدموا اي اكزرسيس كيف ما كان. ما عليكم غير يكون عندكم هاد البي دي اف هذا، واي تمرين مرحبا كيف ما كان في البيلون فونكسيونيل. اول حاجه كيعطوك في ليكزام بيلون كونطابل بحال هكا، خصك ترجعوا بيلون فونكسيونيل. اول حاجه كنديروا الطابلو دو تريتمون بحال هكا. هذا حاولوا ترسموه عندكم، هو البيلون فونكسيونيل. وال هذا تا هو مهم بزاف، هو الانتربريتاسيون ديالهم تا هو غنشرحو لكم. اول حاجه كنمشيو للبيلون كونطابل ديالنا. شنو كنحطو هنا في التوتال كونطابل؟ كنحطو لي داك البروت، هذوك اللي تيكونوا هنا هما هادو البروت. غنحطو الاكتيف ايموبيليزي، اكتيف ايموبيليزي هنا، والاكتيف سيركولون هنا، والتريزوري اكتيف هنا وهنا. كنشدو الفينانسمون بيرمانون كنقسموه على جوج. كنحطو الكابيتال بروبر هنا وديت فينانسيير هنا. ها هو هذا الكابيتال بروبر اللي هنا. واي حاجه فيها لون بران ولا فورنيسور ولا شي فورنيسور، اي حاجه فيها فيها لي ديت فينانسمون اون بران هما هادو اللي هنا. وحتى لي كات كونفيرسيون باسيف هادو اللي تكونوا الفوق، البروفيزيون ديورابل. المهم هادو اللي تيكونوا هنا كنحطوهم في ديت فينانسمون. بالنسبه لهادو راه باسيف سيركولون ساهله، كنحطو البريد ديالها هنا، والتريزوري باسيف كنحطوه هنا. ومن بعد كنبداو الخدمه. اول حاجه هو بعض المرات اللي تيكون عاطيك هادو انت كتجي كتحطهم في الجدول. اول حاجه عندنا البريم دو رومبورسمون. دائما البريم دو رومبورسمون كنقصوهم من لاكتيف سيركولون، كنقصوهم من ديت فينانسمون. الا مشينا قلبنا عليهم في البيلون كونطابل، كيف ما كتشوفوا البريم دو رومبورسمون هما البريم دو رومبورسمون عندنا في البروت 1000. دونك غادي نمشيو نقصوا 1000 من لاكتيف سيركولون، ناقص 1000، وغنقصوها من ديت فينانسمون ناقص 1000. اللي ما عرفش، الى مشى البوليكوب prime remboursement à éliminer la valeur des primes remboursement des obligations de l'actif immobilisé. كنقصوها من l'actif immobilisé et déduire la valeur des primes de remboursement des obligations des dettes financement. كنقصوها من dettes financement بالضبط. دونك دائما هذه قاعده دائما كنطبقوها. دونك كيف ما كتشوفوا نقص 1000 هنا ونقص 1000 من هنا. بالنسبه لامورتيسمون اي بروفيزيون كاينين جوج طرق اللي بغيتي تختار. هاي لامورتيسمون هي كنقصوها من لاكتيف، هي كنزيدوها في الباسيف. مي حنا دائما كناخذوا لي نومبر بروت، دونك ما يمكنش نقصوا من لاكتيف، دونك خاصنا نزيدوها في الباسيف وبالضبط في الكابيتال بروبر كيف ما كتشوف. دونك نرجعوا ليكزامبل ديالنا، كنزيدوها لنا في الكابيتال بروبر. دونك غادي نمشيو لاكتيف امورتيسمون اي بروفيزيون. هو التوتال 51425. دونك كنحطوه هنا فوالا. بالنسبه للموبيليزاسيون اكيس اون كريدي باي، نمشيو للبوليكوب كيف ما كتشوفوا في لاكتيف immobilisé كنحطو هاو اجوتي لا فالور دوريجين دي immobilisation او كريدي باي امبلوا ستابل immobilisé. كنحطو الفالور اوريجين في لاكتيف immobilisé. اوكي. وفي الباسيف كنديرو اجوتي لو كومول امورتيسمون او كابيتال بروبر. كنحطو الكومول، كنحطو الفالور اوريجين هنا، وكنحطو الكومول هنا، وكنحطو الفي هنا. كاين اللي ما عارفش شنو هو من غنجيبو هاد لي زانفورماسيون. دائما في
فاش كيعطيك البيلون كونطابل كيعطيك معاه لي زانفورماسيون كومبليمونتير كيعاونوك في التمرين. كيف ما كتشوفوا ها هما الفالور اوريجين عندنا مليون، دونك غادي نجيو هنا وغادي نعوضوه بمليون. اوكي بالنسبه للكومول القاعده ديالو هي سهله. القاعده ديال الكومول ها هي القاعده ديال الكومول. كنشدو الفالور اوريجين كنضربوه في طو، كنضربوه في عدد الاشهر اللي عطينا هو في ليكزارسيس نقسمو على 12. بالنسبه لطو اللي ما عارفش طو راه هي هي واحد على ان هما عدد السنوات اللي كيعطوك في ليكزارسيس دوغي دو في، وكتضربها في 100. الله على الكتابه. المهم اوكي دونك مشينا لي زانفورماسيون كومبليمونتير غنلقاو عطينا مثلا 8 وهنا عطينا ان بلس 3. التمرين بدا عندنا في ان وهنا عطينا ان بلس 3، دونك عندنا 3 سنين. 3 سنين غنحولوها لاشهر، دونك عندنا 36 شهر، وعندنا 8 سنين دونك غنخرجو طو بعدا هي الاولى. غنحطو الفالور اوريجين قلنا الفالور اوريجين وقلنا كنضربوها في طو. في طو اللي عندنا هي 1 على 8 وكنضربو في عدد الاشهر مقسوم على 12. دونك عندنا 36 شهر حيت عندنا 3 سنين. 36 شهر وكنقسموها على 12. مغاديش يعطينا حيت ما درتش ايكال في الاول. كيف ما كتشوفوا ها هي الفالور. ها هو هادشي اللي درنا مليون ضربناها في طو اللي هي 1 على 8 وضربناها 36 شهر على 12. كيف ما كتشوفوا طبقت غير هاد القاعده هادي. دونك فوالا بالنسبه للفي انا هي الفالور اوريجين ناقص الكومول. دونك كنخدموها في ليكسل ديريكتومون. كنشدو الفالور اوريجين كنقسمو لنا هاد الكومول، دونك كيعطينا ديريكتومون الفي انا. ما علينا هادو غندوزو لي 4 كونفيرسيون اللي كيلقى فيهم بنادم مشاكل بزاف. بالنسبه ل 4 كونفيرسيون عندنا اكتيف ايموبيليزي لوغمونطاسيون دي ديت فينونسمون. غنمشيو ليهم ديريكتومون. اكتيف ايموبيليزي ها هما الاكتيف ايموبيليزي. عندنا اوغمونطاسيون دي ديت فينونسيير عندنا 1200. دونك شنو غنديرو لها؟ غنقصوها غنزيدوها كما قلت لكم غنرجعوها للبوليكوب. عندنا لاكتيف وعندنا كا دوغمونطاسيون دي ديت. دونك غادي نقصوها من لاكتيف ايموبيليزي وغنقصوها من ديت فينونسمون. كيف ما كتشوف عندنا 1200 نمشيو نقصوها نديرو ناقص 1200 من هنا وناقص 1200 من هنا. كلشي مفهوم. دونك غنمشيو نشوفو واش عندنا ديمينيسيون دي كريونس في نفس البلاصه. عندنا ديمينيسيون دي كريونس ايموبيليزي 800000. الى رجعنا للبوليكوب وما كتشوف كنقصوها من لاكتيف وكنزيدوها في الباسيف، يعني في نفس البلاصه كنقصوها وكنزيدوها في نفس البلاصه فين كاينه هي بالضبط. دونك غنرجعو ليكسل وغنرجعو هنا نديرو هنا نديرو زائد 800 ناقص 800. غادي نشوفو راه هي نيت زيرو. دونك غا باش ما تلفوش باش تعرفوا داك الزيرو منين جا راه ديما كيجي بحال هكا. اوكي ندوزو دابا لاكتيف سيركولون نشوفوا لاكتيف سيركولون اوغمونطاسيون دي ديت شنو عندنا. بالنسبه لاكتيف سيركولون ها هو لاكتيف سيركولون ها هو 4 كونفيرسيون. بالنسبه لنا مابقاش ليا فين مابقاش البروفيل ديالو. المهم حدارو هنا عندنا لوغمونطاسيون دي ديت سيركولون 1500. قلنا ديما لوغمونطاسيون دي ديت كتنقص في البلاصه فين كاين وكتنقص في السيركولون. هنا غنبقاو نقصوها في السيركولون. دونك غنمشيو هنا عندنا 1500. دونك غادي نقسم من هنا 1500 في لاكتيف سيركولون 1500 وغنقصو في الباسيف سيركولون. ديما كنقصو في الباسيف سيركولون في السيركولون 1000 ناقص 1500.
عندنا نيت ديمينيسيون 1900. دونك غنقصو غادي نزيدو في نفس البلاصه 1900 نديرو 1900 ناقص 1900. فوالا اوكي. قلنا دائما ديمينيسيون كنقصو كنزيدو في نفس البلاصه في لوغمونطاسيون اللي كنقصو في لاكتيف وفي الباسيف. دابا حاليا غادي ندوزو للباسيف وغادي ندوزو في الفينونسمون بيرمانون. اوكي غنشوفو واش عندنا شي لوغمونطاسيون هنا. باسيف اوكي فوالا هاي عندنا لوغمونطاسيون دي كريونس عندنا 1300. دونك غنقصو 1300 من الباسيف هي الاولى نقصو 1300 وعاد نقصوها من لاكتيف اموبيليزي 1300. دونك نشوفو واش عندنا شي ديمينيسيون. وي عندنا ديمينيسيون 600. دونك غنقصو 600 وغنزيدو 600. اللي غيقول لي علاش كنقصو 600 وكنزيدو 600 حيت ها انت هبطنا الباسيف دائما ديمينيسيون كنقصو في نفس البلاصه وكنزيدو في نفس البلاصه دونك بحال ما كنديرو والو. المهم واحد المعلومه سريعه فيما كتكون عندنا دي ديمينيسيون يعني بحال ما دير والو دير زيرو حيت كتنقص وكتزيد في نفس البلاصه. في لوغمونطاسيون هي فين كتزيد في لاكتيف وكتنقص في الباسيف على حسب المونطو اللي عاطيك. دونك عندنا 600 دونك غادي نقصو 600 ونزيدو 600. دونك غنمشيو دابا للباسيف سيركيلون. بالنسبه للباسيف سيركيلون هاهي مابقاش ليا البلاصه فين كتبناو هنا لتحت. دونك لوغمونطاسيون دي كريونس عندنا 400. دونك غادي نقصو 400 من الباسيف سيركيلون وغادي نقصو 400 من هنا. بالنسبه للديمينيسيون قلنا كنقصو كنزيدو في نفس البلاصه دونك 300 نديرو 300 ناقص 300. كنظن باللي درنا كلشي. دونك حاليا دابا غنديرو التوتال المجموع باش نحطوهم في البيلون فونكسيونيل. نجمعو واحد الفونكسيون اللي سميتها الصوم وكنديرو المجموع كما كتشوف عطاتني المجموع. باش نابليكي على نفس البلان ديال هادشي كامل كنشدو من هنا وكنجرو بحال هكا. دونك ها هو عطاني لا صوم ديال هادشي كامل. وكنكونوا سالينا الطابلو دو تريتمون بالزربه يعني كنظن بلي ساهل بزاف. اللي ما فهمش شي حاجه يقولها لي في كومونتير. المهم دابا غنمشيو نعمرو الطابلو ديال بيلون فونكسيونيل. عندنا لاكتيف اموبيليزي نحطو لاكتيف اموبيليزي. اكتيف سيركيلون نحطو لاكتيف سيركيلون. تريزوري اكتيف نحطو تريزوري اكتيف. وغنديرو المجموع ديالهم كما كتشوفوا. ها عطانا المجموع. نحطو فينونسمون بيرمانون. فينونسمون بيرمانون مقسمينو لجوج دونك خاصنا نجمعو هادي مع هادي زائد هادي. فوالا دونك نحطو باسيف سيركيلون حتى هو في نفس البلاصه ونحطو تريزوري باسيف حتى هو في نفس البلاصه ونجمعوهم. كما كتشوفوا باش تعرف راسك راه طابلو دو تريتمون عندك صح خاصها تخرج لك هنا ليغاليتي. دونك كنكونوا صايبنا البيلون فونكسيونيل بطريقه سهله. بالنسبه للجدول الاخر اللي هو ليكيليبر فينونسيير دونك من هذا الجدول هذا تقدر تصايبو حتى هو. دونك الفون دو رولمون فونكسيونيل دونك ما كاينلاش فيه تحفظ القاعده. دائما الفينونسمون بيرمانون كنقصو ناقص لاكتيف اموبيليزي. دونك كنعمر غير لي مونطو فينونسمون بيرمانون وكنحط لاكتيف اموبيليزي حتى هو في نفس البلاصه ديالو وكنديرو هادي ناقص هادي. كنديرو هادي ناقص هادي صافي وكيعطينا المونطو كيف ما كتشوفوا ديريكتومون. حتى ليكسال كيعاون في الحساب ما كاينلاش آلة حاسبه. نديرو ثاني لاكتيف سيركيلون والباسيف سيركيلون ونشد الفوقانيه كنقص منها التحتانيه. بالنسبه للتريزوري اكتيف نفس البلان كناخذوا هذا و تريزوري باسيف كناخذ البلان هذا وكنقص الفوقاني ناقص التحتاني. كيف ما كتشوفوا هما خرجوهم في البلاصه. كتبقى لك دابا غير الانتربريتاسيون ديال هذه وديال هذا وديال هذا. دائما كنمشيو للبوليكوب اللي عطاتنا
الاستاذه ديالنا. دونك فوالا غنشوفو حنا كيفاش خرج لينا. كيفاش خرج لنا الاول؟ خرج لنا نيجاتيف فون دو رولمون فونكسيونيل، خرج لنا نيجاتيف. دونك غادي نديرو هاد لانتربريتاسيون هادي. il s'agit d'un besoin صافي، وغتقول لي هادي على حساب هو كيف عطيك في ليكزام. اوكي الثانيه خرجت لينا بوزيتيف اللي هي البي اف جي. نفس البلان كنهبطوا البي اف جي هاو بوزيتيف. دونك غتقول لي هاد لانتربريتاسيون هادي بالنسبه بالنسبه للتريزوري نت غنقول لكم البريزونطاسيون ديالو. خاصك تكون مخرج هادو كاملين. دونك كنهبطوا لتحت، غتلقاو كيف ما قلت لكم غتلقاو شي كامل في الديسكريبسيون الا بغيتو تانستاليو. المهم كنشوفوا كيفاش عندنا كيفاش كنشوفوا الفون دو رولمون فونكسيونيل و بي اف جي و تي ان. كنشوفوهم كيفاش دايرين الاشاره ديالهم. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا فون دو رولمون فونكسيونيل نيجاتيف و البي اف جي بوزيتيف نيجاتيف، نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف. دونك عندنا نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف. دونك عندنا سيتوياسيون تري كريتيك. وعاد كطلع فوق كتقلب على تري كريتيك في هادو. دونك هي هادي صافي، وكتقول لي هاد لانتربريتاسيون بكل سهوله. دونك بلا ما بغيتي تشوفوا دوك اللايفات ديال الساده ضيعوا الوقت. بقى لكم 17 يوم من ليكزام. المهم صافي غادي ندير لكم عاوتاني البيلون فينانسيير و تو بنفس هاد الميثود اللي درتها هذه، طريقه سهله باش تعرفوا تخرجوا بلا صداع الراس بلا حتى شي حاجه.